شير ايكونوميست، السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من لا 300 ايكونوميك. اليوم غنتكلموا على l'économie monétaire et plus précisément les formes et les fonctions de la monnaie. إلا قلبتوا au niveau ديال البلاي ليست ديال الشين ديالنا غتلقاو باللي كاين واحد الفيديو قبل من هذا اللي فيه كنهضر على l'histoire de l'économie monétaire en général واللي من خلاله ذكرت brièvement les formes de la monnaie اللي كاينين au niveau de l'économie monétaire. اول فورم ديال لا موني هي موني مارشانديز. من بعد لو تروك اللي كنا كنديرو فيه عمليه ديال تبادلات ما بين ان بيان كونتر ان اوتر بيان، هنا غنستعملوا ان بيان اونيك اللي غادي نتعاملوا به قدام كاع لي بيان اللي عندنا او نيفو د مارشي. شنو هما لي بيان اللي استعملنا؟ اول حاجه استعملنا لي كوكياج، من بعد استعملنا لي بيتاي وحتى لو سيل. الهدف هنايا هو اننا نسهلوا عمليات التبادلات التجاريه، يعني عوض ما يكون عندي ان بيان ونمشي نقلب على ان اوتر بيان اكسترا، راكم عارفين غتلقاو كلشي في الفيديو اللي من قبل. هنايا غادي يكون عندنا ان بيان اونيك واحد غادي يكون عنده كلشي، وغادي تمشي انك تهز هذاك لو بيان ودير به لوبيراسيون ديشونج كونتر ان اوتر بيان. المشكل اللي كان عندنا هنايا هو ان لا غارتي ما كايناش او نيفو ديال هذا البيان، اي بار لا سويت اي بيان ماشي غار كيكون لا فالور ديالته ناقصه. يعني الا بغيت نتعامل بالكوكياج بارابور الحليب ولا بارابور اللحم ما غتكونش واحد القيمه ماليه ولا قيمه اقتصاديه قدام هاد لو بيان. لهذا المويان اللي خصنا نستعملوه كوم انا مويان ديشونج كونتر توت لي بيان خصو تكون فيه اول حاجه يكون غار مزيان وتكون عنده اون فالور. الناس قلبوا حتى عياو ما لقاو غير الذهب. هنايا غادي نهضروا على الموني، غتبدا بدايه الموني ميتاليك اللي من خلالها غادي يستعملوا الناس الذهب في لي زيشونج ديالهم. كيفاش؟ يعني غادي ناخذوا قطع ذهبيه وغادي نمشيو سوغ لو مارشي ونتقداو اي حاجه حنا بغيناها، ولكن الاشكال اللي كاين هو انه ما غاديش تكون واحد القيمه ديشونج اللي اديكوات اونتر لور اي لو بيان ديزيري. حاجه اخرى انه الناس اللي كانوا كيستعملوا الذهب كانوا ديما متخوفين من السرقه، حيت البيرات كانوا موجودين بكثره وكانوا عارفين بانه مجموعات الناس اللي تيكونوا غاديين توجهين للسوق غادي يكونوا هازين معاهم الذهب، ولهذا كيتلقاو ليهم وكيحيدوا لهم كاع الممتلكات اللي كيملكوا بما فيها الذهب. هنايا ليطا كثروا عليها التساؤلات وكثرت عليها الغوت اون جينيرال. دونك الحل الوحيد هي ان الدوله تدخل وتعطي للناس واحد المويان ديشونج اللي يكون بحالو بحال لور واللي يكون سيكوريزي. لهذا الغرض الدوله قامت باقامه واحد الاداره سماتها لور فيفر. الهدف ديالها هو انها كتاخذ لور من عند الناس وكتعطيهم دي مويان ديشونج. اول مويان كان لي بياس مونيتير فيهم ان ايطالون فيت بار ليتا، اي بار لا سويت عطاتهم لي بيي مونيتير. دونك هنايا كنهضروا على اون باز دو موني بازي سور لي ستوك دور. هنايا الدوله باش تزيد من قيمه التعاملات التجاريه وتعطي لو بوفوار ليبرال ديالها اشنو دارت؟ خدات لو ستوك ديال لور، ما بقاتش كتنتج سور لا باز ديال ستوك لور لي بيي اي لي بيس مونيتير، ولات كتنتج بلوس كو بروبورسيونيل. يعني الا عطيتيهم قطعه تاع الذهب في الاول كنتنتجوا عليها جوج وراق تاع البيي مونيتير، دابا لا، دابا قطعه تاع الذهب كنتجوا عليها 6 حتى 7 ديال الاوراق النقديه. الهدف من هذا الشيء هو اننا نحيدوا كاريمون الذهب من التعاملات التجاريه ديالنا ونبقاو كنستعملوا لي بيي مونيتير اي لي بياس مونيتير. لي بياس اي لي بيي مونيتير المجموع ديالهم كيعطينا لا موني فيدوسيير اي لا موني كي بازي سور لا كونفيونس اونتر ليتا اي لي ريزيدون ديال هذيك ليتا. هنايا كنا كنهضروا على لي زوبيراسيون صغار، يعني لو فات انني كنشري ان بتي بيان ولا كنشري مثلا واحد الحليب دقيق اكسيتيرا. دابا ملي غنهضروا على دي زوبيراسيون اللي عندهم اون غران فالور، يعني استثمار ولا شراء منازل، هنايا غادي تخصنا واحد لا كونتيتي كبيره ديال لي موني بيي ولي موني اون بياس مونيتير. ولهذا الغرض غتدخل الدوله وغتكري واحد الشكل جديد ديال لي انستيتيسيون اللي غتسميه لي بنك. الهدف ديالو هو انه يكري دي كونت للناس سور لا باز ديال لا موني اللي غادي يحطوا عندهم، اي بار لا سويت غادي يعطيهم دي مويان دو بايمون اسي فاسيل. بهذا الغرض تنذكروا شيك اي كارت كيشي. الهدف منهم هو نسهلوا التعاملات التجاريه اللي كتكون كبيره او نيفو د ليكونومي ناسيونال.
كيف ما كنعرفوا بان الاقتصاد تيكون منفتح على جميع دول العالم. يعني انا كاين في المغرب وبغيت نشري انا ارتيكل من لا فرنسا، غتكون شويه صعيبه. علاش؟ حيت كاين سكون ابيل شاك بي عندها لو دوفيز ديالها. يعني باش انا نمشي نشري من لا فرنسا خصني اوبليغاتوارمون اني نبدل لو دوفيز ديالي اللي هو المهاد كونتر لو دوفيز ديال فرنسا اللي هو لورو. هاد العمليه كتاخذ وقت طويل وتقدر انها في الاخر ما تنجحش. ولكن الدوله ولا الدول ديال العالم تدخلوا وعطاونا واحد الفورم جديده ديال لا موني. اون جينيرال سي با اون فورم، ولكن سي ان سيستيم دو بايمون بحال باي بال، ماستر كارد وفيزا. الهدف ديالهم اون جينيرال هو انهم فاسيليتي لو بايمون ولا لي ترانزاكسيون ا لترونجي. يعني عوض ما انني نكونفيرتي الفلوس مانيوالمون، لو سيستيم كيتكلف انه يكونفيرتي ليا الفلوس ديالي اوتوماتيكمون للدوفيز ديال الدوله اللي انا بغيت نتعامل معها بلا ما نتدخل. 100 درهم، 200 درهم ولا 20 درهم كلهم دي مويان دو بايمون، دي بيي مونيتير. اي رامبلي 3 فونكسيون. فونكسيون الاولى هي يونيتي ديشونج، يعني بلي انا يمكن ليا نشونجي الفلوس اللي عندي كونتر اي بيان ديزيري او نيفو د ليكونومي. يعني ما كنحتاجش انني مثلا نبدل لا فورم ديال لا موني ولا نبدل الشكل ديال هذيك لا موني باش انا ناخذ هذاك لو بيان. ثاني حاجه يونيتي د ريزيرف دو فالور، الفلوس كتحافظ على القيمه ديالها كونتر اي بيان ولا كونتر اي تعاملات تجاريه. مثال بسيط هو مثلا نقول القيمه ديال الدرهم بارابور لورو ولا الدوفيز اترونجي. واخر وحده يونيتي دو ميزور، يعني يونيتي دو ميزور يعني انني نقدر ان نعطي قيمه لاي بيان بغيتو كونتر لا موني اللي بينيديا. يعني ملي كنجي كنقول الطرف تاع الخبز يعني كنعطيه قيمه ماليه درهم، ولا مثلا ملي كنقول سياره كنعطيها قيمه ماليه مثلا 20 مليون. يعني كل حاجه عندها واحد القيمه ماليه بارابور للفلوس ديالي. حتى هنا غنكون وصلنا لنهايه الحلقه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا سكي كونسيرن لي فورم اي لي فونكسيون دو لا موني. وباش تفهموا اكثر حاولوا ترجعوا للفيديو اللي من قبل اللي كاين عندكم في البلاي ليست، هكا غتكونوا خديتوا واحد انيسياسيون جينيرال على الشابيتر الاولى في ليكونومي مونيتير. ابوناو في لاشين باش يوصلكم بزاف ديال لي فيديو اللي غادي نديرو من هنا لقدام. من هنا لتما كنقول لكم السلام عليكم.